مرتضى منصور الخلوق، خلينا نتحدى مرتضى منصور اللي قال لك انسحب. لو راجل او عدى في شارع الرجوله، او وقف وبص على شارع الرجوله وشاور له وقال له باي، او لو حد من الرجاله بص في وشه او باسه من بقه او تف عليه، اي حد عدى في هذا الشارع كان ليه علاقه بمرتضى منصور ينسحب من الدوري. لا يجرؤ، ده ابو الاكاذيب، عشان بس اوريك ان هو بيعيشك في حاله وقصه واكاذيب وحكايات، واصل انا وهعمل، وكله بمعرفه النظام، كله بالريموت. يلا بقى سخن يا بكر يا مرتضى، المكالمه تيجي المرتضى بالليل، يلا يا مرتضى الناس عايزينها تولع، يلا يا مرتضى. ما اقدرش احكم على جريشه ها جريشه فيها وفيها، انما مرتضى يلعب وانسى، واقسم بروح امي واقسم بروح ابويا واقسم بالجدعنه، وانت اجبن انك تنسحب من الدوري.